اليوم فضة بنت محمد الحلفي منورتنا. هذه الجميلة الحسينية الأصيلة، وذهب بعد. وذهب أيضا، فضة وذهب جايبات هدايا، جايات يفصلن اللجنة لأن اليوم تأخرنا كذا ساعة من ورا محمد. تعالوا تعالوا بابا. تعالي بابا تفضل. أهلا ومرحبا. روح هاي هناك. ذهب وفضة. هلا حبيبي دكتور حيدر، يقول تقدم له ضروري يجي. فضة. ما شاء الله. هلا حبيبي، تعاي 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 تعاي. هاي ذهب مو؟ هاي ذهب والكبيرة فضة. هاي فضة. هلا حبيبتي، هلا بابا. اليوم فضة، فضة جهد عمرك؟ 8 سنوات. فضة كلش تستحي. فضة بيا صف؟ ها؟ هاي كلمة واحدة، كلمة بكلمة. زين. فضة حافظة شيء لأبوك؟ لا. مستحيل. بس أكون بالميتم التمار هنا. لا ما لك علاقة، ما يقبل. ذهب تستحين حبيبتي؟ وين اللسان خلف الكواليس؟ اي. ها بلع اللسان؟ ذهب بيا صف؟ بالروضة. بالروضة. ما شاء الله ما شاء الله حبيبتي. زين وين هداياكم؟ مو على اساس جايبين يلا يلا هدايا؟ اعطيهم. يلا يلا. ما شاء الله. يلا تعال من هناك، من عمو السيد سعيد، من جده. يلا. هاي مناسبة القرقيعان طبعا. ها؟ شكرا ما شاء الله، فضة، كلكم خير شكرا وبركة. عمو. الله يحفظنا ان شاء الله. شكرا يلا ذهب. ذهب. انطل عمو علي. الله شكرا يا حبيبتي. تعي ذهب الله. اعطي الشيخ ميثم. خليه شكرا جزيلا الله. لبنيتي يلا. حبيبتي. داخل؟ فدوه بابا. يلا. تعي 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 تعي. ليه؟ الله يحفظك يلا. ويخليك. الله يحفظها ان شاء الله. ويخلي ابوك ان شاء الله، وبعد ما انطي عمو علي روحي. بعد ما يتاخر علينا ان شاء الله. يا الله. يا حبيبتي، تعي فضل. شكرا جزيلا، شكرا جزيلا. يلا. اعطيني بوسه شكراً حبيبتي. جزيلاً. تعي بوسه. سيدنا بعد العزيز اذا تاخر بين علينا الخير بعد مره ثانيه ما شعبان تشفع أو له هاي الجار. الهديه. إيه، على طبعاً. حسب المعنى. يلا. يعقوب. صفر انطي الدكتور خير. منه. لانه يلا. هاي.